السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس رفيق الحاجي، تكملة للفيديو اللي فات. اليوم بإذن الله حنحكي عليه آلية الجهاز، حنحكي عليه كيفية تصنيع الجهاز. رقم واحد، آلية الجهاز زي ما تشوفوا طبيا نقدر نتحصلوا على حركة ترددية، نقدر نتحكم في سرعة أو عدد التردد من خلال اللوحة هذه، ونقدر نتحكم في الشوط أو كمية الهواء اللي نقدر نتحصل عليها هنايا، ونقدر نعايروها. طبعا خلونا توا نعدلوا الوضع. مثلا في الموقع هذا كان تلاحظوا نقدر مثلا ناخذ شوط كبير، خلونا ننقصوا باش ما نكون واقعيين شوية، ونقدروا نزيدوا في السرعة. لكن لاحظوا ان هنايا شوط كبير ونتحصل عليه معدل تدفق كبير. خلونا نغير هنايا، ناخذ وضعية صغيرة هنايا، ونلاحظوا التردد قاعد نفسه، لكن كمية الهواء تغيرت. نقدروا نعايروا، نديروا 3 4 ونعايروهم ويبدو عندنا هنايا. فالخاصية رقم واحد زي ما قلنا، نقدروا نتحصلوا على عدد نبضات أو شهيق وزفير في الدقيقة عن طريق جهاز تحكم في السرعة، واللي هو أصلا اللي تقريبا معظم اللي شافوه أعتقدوا أنه هو دايرة أردوينيو. هو ماهوش دايرة أردوينيو، هو عبارة عن جهاز يتحكم في سرعة محركات الدي سي. تو نجو للجهاز، مكوناته كيفية تصنيعها. الجهاز يتكون زي ما قلنا داير تحكم في السرعة دي سي، محركات دي سي. هذا محرك طبعا زي ما قلنا المرة اللي فاتت، محرك مساحات هذا، وهذا محرك أبواب. نقدروا طبعا غير ممكن في يكون فارق بسيط أن إيش ضروري في عندي آلية ربط الدراع هذا بالمحرك. يعني أحيانا ممكن ندير طرف لوحة زي هذه تلصق على المحرك، بالتالي ممكن ندير عدة فتحات هنا باش تاخد أو تقدر تحسب وتعطي أكثر من معدل. نجو توا بالنسبة للتجميع. التجميع طبعا هنا عندي النقاط الأساسية ممكن نحكي عليها في التجميع، واعتقادي الكل ممكن يحكم عليه إنه هو سهل التجميع. أنك إيش تكون عندك محامل أو البول بيرنجز هنا، عندي 2 هنا و2 من الخلف من الجهة الثانية زي ما نشوف. وظيفة البول بيرنج أن علاش نديروهم، وضروري نديروهم باش ناخد حركة من غير احتكاك، حركة سلسة وحركة تعيش لي لفترة طويلة. لأن زي ما تعرفوا الجهاز يدير في حركة ترددية لفترة طويلة. في حالة ما لقيتش البول بيرنجز هذه، ممكن تقدر تستغنى عليها بأنك تدير عبارة عن مفصل، وحاول أن يكون من مادة ملسة بحيث ما يشكليش ويولد لي احتكاك كبير ممكن يفسد لي الجهاز بعد فترة أو فترة قصيرة. بالنسبة للرسومات والقياسات كلها تلقوها في ملف مرفق بالفيديو بصيغة الديكسف، اللي تقدر تفتح عليه البرامج اللي تخدم زي الأوتوكاد وزي السكتشاب وغيرها. تقدر تسحبها على الورق، وتقدر تستفيد من الرسومات هذه انك تلصقها على لوحة وتقصها بمنشار الارتك، او تقدر تدخل الملف الدي اكس اف هذا متاع الجهاز في ماكينة سي ان سي وتقصها آليا زي ما درت انا المرة اللي فاتت في الفيديو. ميزة الطريقة هذه ممكن تقدر عدد، يعني ممكن تعطيك كمية إنتاج لكميات كبيرة.